بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الله خالق كل شيء. الله وهو على كل شيء وكيل. الله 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 له مقاليد السماوات भाई इको कम कर दें थोड़ी सी, इको कम कर दें थोड़ी सी। والذين كفروا بآيات الله أولئك هم الخاسرون. الله قل أفغير الله تأمروني أعبد أيها الجاهلون. الله أكبر. الله الله ما شاء الله. ولقد أوحي إليك وإلى الذين من قبلك. الله الله الله. لئن أشركت ليحبطن عملك ولتكونن من الخاسرين. حياك الله. الله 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 جميل جدا. بل الله فاعبد. الله الله فاعبد. بل الله فاعبد. ولقد أوحي إليك وإلى الذين من قبلك لئن أشركت ليحبطن عملك ولتكونن من الخاسرين. بل الله فاعبد. الله الله أكبر. نفع الله بك الأمة، أعظم الله أجرك. افتح عليك. بل الله فاعبد. الله الله. وكن من الشاكرين.
وما قدروا الله حق قدره والأرض جميعا قبضته يوم القيامة. أطال الله عمرك، زادك الله في صوتك. والأرض جميعا قبضته يوم القيامة والسماوات مطويات بيمينه सुभान अल्लाह, माशाअल्लाह। भाई हाथ दोनों बुलंद आवाज़ से उठाकर जो है इनकी हौसला अफजाई करें, बुलंद आवाज़ से कहें माशाअल्लाह। सुभान अल्लाह की दाद देते रहें तो इंशाअल्लाह आपको कुरान सुनने में मज़ा आएगा। सारे कहते सुभान अल्लाह, माशाअल्लाह। وما قدروا الله حق قدره والأرض جميعا قبضته يوم القيامة أعظم الله وجهك. والسماوات مطويات بيمينه سبحانه وتعالى. الله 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 الله. وما قدروا الله حق قدره والأرض جميعا قبضته يوم القيامة والسماوات مطويات بيمينه سبحانه وتعالى. الله الله. أحسن الله بك كما أحسنت بكتابي. سبحانه وتعالى. سبحانه وتعالى. سبحانه وتعالى عما يشركون. تقع اليوم حق تقاته. ونفخ في الصور فصعق من في السماوات ومن في الأرض إلا من شاء الله. ما شاء الله. ونفخ في الصور فصعق من في السماء
زادك الله في عمرك. والله الجميل جدا. ثم نفخ فيه أخرى فإذا هم قيام ينظرون وأشرقت الأرض بنور ربها ووضع الكتاب. حياك الله. وأشرقت الأرض بنور ربها ووضع الكتاب وجيء بالنبيين والشهداء وقضي بينهم. وأشرقت الأرض بنور ربها ووضع الكتاب. الله الله. وجيء بالنبيين والشهداء وقضي بينهم. الله الله. بارك الله في صوتك. وقضي بينهم بالحق الله الله. وهم لا يظلمون وهم لا يظلمون ووفيت كل نفس ما عملت وهو أعلم. الله الله الله. وهو أعلم بما يفعلون. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين
يا شيخ أنا أدعو الله يجعلك من أهل الجنة. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم الله. غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين. الله الله الله. أحسن الله بك كما أحسنت بكتابه. الله والله الجميل جدا. ذلك الكتاب لا ريب فيه. الله الله حياك الله. ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين. الله الله. صدق